السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال دوزيام اني اي تخوازيام اني كولاج ديال لا فونكسيون لينيير. بالنسبه للناس ديال تخوازيام اني راه ديجا سمعتوها في دوزيام اني، وبالنسبه للناس ديال دوزيام اني اللي اول مره كيسمعوا هذا لو نون ديال لا فونكسيون بعدا قبل ما نهضر على لا فونكسيون لينيير غنشرح لكم شويه، غنحاول نقرب لكم شنو هو لا نوسيون دون فونكسيون. اشنا هي اون فونكسيون؟ لا فونكسيون هي واحد لا غولاسيون ماتيماتيك اللي كتربط بين واحد اكس و ايغريك. يعني اذا تغير اكس كيتغير معاه ايغريك، كيتغير اكس كيتغير مع ايغريك. ولكن هاد التعريف هذا كيبقى. دابا هنايا غندير فونكسيون، ولكن هاد التعريف هذا خاصو شي حاجه باش 100% يكون صحاح. ما غتحتاجوش دابا نتوما حتى الليستي ان شاء الله، وغنديروا فيديو على اشنا هو اللي خاص التعريف باش يكون بارفي. هو يكون حيت كاين ليكواسيون وكاينه اون فونكسيون، دونك ما بغيتش نخليكم دابا نتوما في هذا الشيء. غنمشي نزيد نقربكم شويه من لا نوسيون دو لا فونكسيون. لا فونكسيون نقدر نقولوا بلي هي واحد لا ماشين، واحد الماشين كتدخل ليها مثلا شي ماشين كتدخل ليها سميتو كتخرج اللحم، كتخرج ديك الكفته، ولا كتدخل ليها الزبده كتخرج ديك شي حاجه اخرى، ولكن ماشي عشوائيا. دونك هاد الكلمه هاد الياتوارمون نسطروا عليها. مثلا هنا عندي هنا x بلس 1 ولا 4x بلس 1 ياك. الا عطينا الاف دو اكس ندخل لكم ديك لا فونكسيون دابا اللي كنسميوها اف دو اكس. هذه هي لا فونكسيون، هي لا ماشين دابا اللي غتبقى ندخلوا ليها وتخرج لينا. غندخلوا مثلا 1، يعني غنعطي الاكس واحد، قلنا كيتغير ايغريك الا تغير اكس، وهاد ايغريك هو اف دو اكس عندنا هنايا. الا عطينا الاكس واحد وشوفوا معايا، غنجي لهنايا دابا عطيتها واحد، غنبدلو اكس بواحد، غيولي عندي 4 في 1 و 4 بلس 1 سي 5، كيخرج ليا 5. ما غيخرجش ليا 6 ولا 7 ولا داكشي اللي انا باغي. غنغير عاوتاني اكس كنتحكم فيها انا. غنعطيو مثلا الاكس 0. الا عطينا الاكس 0 كيولي هنايا اف دو 0 4 فوا 0 0 بلس 1 كيخرج ليا هنا. باش ما كتعطي الاكس هذيك لا ماشين ديك لا فونكسيون كتخرج ليك واحد لو نومبر. خديت واحد الحاجه هنايا عاوتاني، لان شنو هي لا فونكسيون؟ سي اون فونكسيون كي تخادوي اون سيتوياسيون دو بروبورسيوناليتي، يعني حتى هي راه كترجم ليا واحد الوضعيه ديال التناسب. مثلا هنا عندي 1، كيفاش كنتحول هنايا؟ دونك لو كوفيسيون هو 4، جو ملتيبلي بار 4، 1 فوا 4 سي 4. الا عندي هنا 1 ولا 2 فوا 4 سي 8. الا عندي هنا مثلا 3 فوا 4 سي 12. دونك اكس هنا كندير اف دو اكس، كنسميو اف دي اكس ليماج دو اكس بار اف. اذا هنايا غتبقاو مخربقين شويه. قلنا il traduit une situation de proportionnalité، يعني 1 كيخرج ليا. هذه دابا سي اون فونكسيون. غنمشي دابا نهضر على اسنا هي لا فونكسيون لينيير. دونك هنا الا بغيت نترجم هذه غنديرو اف دو اكس. كيفاش كنلقى هاد اف دو اكس؟ اف دو اكس يعني مثلا الا كان اكس كيساوي 1 كتعطيني 4. الا دخلت 1 كتخرج ليا 4، دخلت 2 كتخرج ليا 8. اذا هنا غتعطيني 4 اكس. اكس سي ان نومبر راسيونيل كيتبدل. الا عطينا الاكس 1 وشوفوا، الا عطينا الاكس 1 4 فوا 1 سي 4. الا عطينا الاكس 2 فوا 4 سي 8 ها هي. الا عطينا الاكس 3 فوا 4 سي 12. دونك هذاك لو كوفيسيون هو الكوفيسيون ديال لا فونكسيون لينيير. نجي دابا علاش درت هذا الصندوق حتى هو هاد لا ماشين هنايا. الا عطينا هنايا، الا قلنا اف دو اكس ايكال 4 اكس، ياك هنا درت 4 اكس بلس 1، هنا درت 4 اكس. الا دخلنا الاكس 1 فوا 4 كيخرج ليا 4. ها هي هاد لا ماشين كتخرج ليا 4. الا عطينا الاكس 2، 4 فوا 2
سي 8 كيخرج ليا 8 ها هي هادي اون فونكسيون لينيير وهادي سي با اون فونكسيون لينيير. اذا شنو هي لا فونكسيون لينيير؟ هي اللي كتكتب على هاد لا فورم هادي ما كتزاد عليها حتى شي حاجه اخرى. ملي كتزاد شي حاجه اخرى ما كتبقاش اون فونكسيون لينيير، كيدخل لواحد فونكسيون اخرى اللي غتقراوها في 3 اني كوليج. دونك نتمنى انني قربت لكم شويه المفهوم لا نوسيون ديال la fonction. Donc, la fonction linéaire est une fonction qui traduit une situation de proportionnalité. Il y a la définition qui est liée à la fonction linéaire. Donc, la fonction linéaire est une fonction qui traduit une situation de proportionnalité. C'est la fonction. Yani, toute fonction qui s'écrit sous la forme de f de x à 4 raquettes. يعني ما يمكنش نقولوا على f. Elle a a, f de x égale à a x. A en général c'est un nombre rationnel. يقدر يكون 4 يقدر يكون 2. شنو هو هذا قلنا le coefficient. Donc a est le coefficient de la fonction linéaire f. كنسميوها غير f. غنعطي دي زيكزامبل باش نعاود نشرح لكم هذا الشيء على لا فونكسيون لينيير. مثلا هذه قلنا اكزامبل f de x égale par exemple moins 3x. هذه c'est une fonction linéaire حيت عندنا ax a égale à moins 3. Donc c'est une fonction linéaire. إلا خديت مثلا f de x égale à moins 3x au carré. هذه n'est pas une fonction linéaire, c'est qu'on ax, mais كاينش x au carré ou la x au cube. Donc n'est pas une fonction linéaire. Ou là par exemple, خدينا f de x égale à moins 3x. راه كاينه x ما par exemple moins 1. هذه n'est pas une fonction linéaire. Donc là بد انها تكتب sur la forme de ax باش تكونش بليس ولا يكون او كاري ولا تكون شي حاجه اخرى. هنا يقدر يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. Donc قلنا la fonction linéaire c'est une fonction qui traduit une situation de proportionnalité. يعني كتحدد لنا واحد الوضعيه التناسب. هذا التناسب هذا وقلنا ضروري تشوفوا لي فيديو اللي درت على لا بروبورسيوناليتي باش تفهموا مزيان اش كنقول دابا. قلنا غرافيكمون ملي كناخذ واحد لو طابلو ديال لا بروبورسيوناليتي كنديرو غرافيكمون راه كنلقى لا دغوات il passe par l'origine وكيدوز من كاع هاد لي بوين اللي كيكونوا هنا. اذا حتى هذه هي لا فونكسيون لينيير يعني لا ريبريزونطاسيون ديالها كيدوز من لوريجين. وغنشوفوا في هاد ليكزامبل هذا مثلا في هاد الطابلو هذا إلا خدينا 1 4 دونك هنا غناخد 1 2 3 اكسيتيرا. هنا غنبقى غادي ب 2 4 6. ولكن خصكم دائما تاخدوا لو كومباريكير 1 4 يعني خص يكون بيربونديكولير و 4 هي هادي. ما كنديرش هكا، خاص يكون بيربونديكولير مع هنا. دونك كندير هادي هي لو بوين 2 8 2 وغنزيد هنا 8. دونك نفس الطريقه واخا انا غنكملهم بيدي ولكن نتوما خصكم ديروهم ليكير 3 12 غتجي في شي بلاصه هنايا. ولكن اللي كيهمني هو ان حيت الا خدي علاش كنقولوا دايزه من لوريجين الا عطينا الاكس 0 4 فوا 0 سي 0. دونك دائما لا ريبريزونطاسيون ديالها غيدوز من هنا. دونك غتكون لا دغوات هي هادي. هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك. يعني الا ما دازش لك من لوريجين راه ما درتيش غيكون عندك خطا. دونك نتمنى
انكم استفدتوا دابا في هذا الفيديو، غير غتعلموا شويه لا نوسيون. حاولوا تشوفوا، نتمنى انني حاولت نشرح لكم شويه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنكملوا فيه الدرس ديال لا فونكسيون لينيير.